النهاردة عملت تورتة بمناسبة عيد ميلادي، ربنا يخليها قوي. نبدأ ونقول بسم الله. عندي هنا كوباية من اللبن، أنا هعملها لبن رايب، هحط عليها معلقة من الخل واسيبها 7-8 دقايق. لو عندكم لبن رايب جاهز هتحطوا كوباية. عندي هنا بيضتين، عليهم كيس من الفانيليا، ونص كوباية من السكر. أنا قللت السكر لأني لسه هسقي الكيكة بعد كده من السيرب والكريم شانتيه فيه سكر عشان ما تبقاش مسكرة قوي. وعليهم نص كوباية من الزيت، وهضربهم بقى كويس جدا مع بعض. واحضر المكونات بقى اللي هي الجافة. عندي كوبايتين ونص من الدقيق، وعليهم معلقتين من البيكنج باودر او كيس بيكنج باودر، ومعلقة صغيرة من الكربوناتو، ورشة من الملح. واقلب المكونات الجافة، وعليهم بعد كده نص كوباية من الكاكاو الخام، واقلبهم مع بعض وانزل بيهم بقى على الخليط السائل بتاعنا. هتحسوا بقى ايه ان القوام بدأ يتقل كده معاكم. هنحضر بقى كوباية من المية المغلية، عليهم معلقة صغيرة من القهوة سريعة الذوبان، ونقلبهم مع بعض. الخطوة دي بتخلي الكيكة بتبقى هشة وفادجي كده، بتبقى جميلة. طبعا انا محضرة الفرن قبلها بربع ساعة، وعندي هنا صينية بطنتها بورق زبدة، وهنزل بالخليط بتاعنا وهدخلها. هي هتاخد من حوالي 45 ل50 دقيقة حسب الفرن بتاعك. طبعا ما بنفتحش عليها قبل تلت ساعة. وانا هعمل الجناش 4 معالق من اللبن المغليين، نزلت عليهم ب5 مكعبات من الشوكولاتة، وقلبهم بقى لحد ما يفك معانا، واسيبهم على جنب. هنا بقى الكيكة بعد ما طلعت، بصوا ما شاء الله شكلها حلو ازاي. هقسمها ل3 اجزاء. متخيلين ان الكيكة التحفة اللي هتتعمل تورتة دي معمولة ببيضتين، وكل المكونات متاحة عندنا ومتوفرة في البيت. طبعا انا بعد ما اعملها 3 اجزاء كده اهو اقطعها 3 اجزاء. انا حضرت سيرب عندي عبارة عن كوباية من السكر وكوبايتين من المية، اديتهم غلوتين وعليهم عصرة ليمونة، وهسقي بقى بيهم الطبقات بتاعة الكيكة. وعندي هنا كريم شانتيه، هزينها بقى بالكريم شانتيه زي ما انتوا شايفين كده بين كل طبقة والتانية. هعمل نفس الخطوات دي، هسقي كل طبقة سيرب وهحط الكريم شانتيه. وبعد ما اخلصها بقى خالص هزينها بقى بالجناش اللي انا عملته من فوق كده. انتوا بقى براحتكم، حابين تستبدلوا حاجة عن حاجة، او تحطوا ما بين الطبقات فاكهة او كومبوت او مية الكومبوت تسقوها بدل السيرب، دي حاجة ترجع لكم. زينتها من فوق بقى كده، حطيت كريز وحطيت شوية مكسرات. بجد يا جماعة والله بدون مجاملة، أنا نفسي بجد تجربوا الطريقة دي، هتعجبكم والله جدا. عندكم عيد ميلاد، عندكم مناسبة، في ضيوف مثلا جايالكم، عايزين تعملوها وتودوها لحد عزيز عليكم. بجد والله، ومكونات بسيطة جدا، ومش هتكلفكم زي ما لو جبتوا حاجة من بره. يعني فرق شاسع بجد. انا لما جيت سألت على تورتايه بنفس الحجم ده لقيتها ب400 جنيه. طب وليه نجيبها بالمبلغ دوت واحنا ممكن نعملها بأقل التكاليف ومش هتكلفنا حتى نص المبلغ اللي احنا شفناه. نفسي ان شاء الله تجربوها ويا رب تعجبكم واكون ضيفة خفيفة عليكم. لو عجبكم الفيديو ما تنسوش بقى لايك وشير ومتابعة، وبألف هنا.